هذه القصة يرويها أيوب بن محمد، يقول أنها واقعية والله شاهد على ما يقول. هذه القصة حدثت سنة 2011 حيث كان يعمل في مركز للنداء، وهذه المراكز تعمل على الاتصال بمواطنين متقاعدين من فرنسا، حيث يقترحون عليهم أجهزة للسلامة الجسدية، حيث إذا تعرض الشخص لمشكلة صحية فقط يضغط على زر الجهاز وتأتيه النجدة. كان دورهم يقتصر على تحديد موعد مع الشخص على أن يزوره مندوب الشركة هناك في فرنسا في عنوانه لتركيب الجهاز. في أحد الأيام وكعادته كان يتصل بالأرقام المتوفرة لهم بأسماء أصحابها وعناوينهم، فأجابه أحدهم وكان من صوته يبدو هرما جدا، وكان يتحدث وفي نبرته فزع شديد. أخبره أن اسمه فانسون، وأن حياته أصبحت جحيما بسبب الرعب الذي يجتاحه لخوفه على حياته وكثرة اللصوص وانتشار الكلاب حول منزله. شرح له عن جهاز الأمان فقال إنه محتاج له وسينتظر بكل سرور المندوب في اليوم التالي لزيارته. كان الموضوع طبيعيا جدا، لكن عندما أعطى المدير رقم هذا الزبون ومعلوماته لتأكيد الموعد اتصل به، فأجابته السيدة. قال لها المدير: هل يمكنني الحديث مع السيد فانسون؟ لترد عليه تلك السيدة: لا معنى لكلامك، السيد فانسون لم يعد هنا، لقد مات منذ ما لا يقل عن 5 سنوات. هنا ذهل المدير وقال له: ما هذا؟ هل تعبث معي؟ تعطينا رقم شخص ميت؟ لكن هو كان متأكدا جدا أنه كلم ذلك السيد العجوز. لم يتقبل هذا وأعاد الاتصال بنفس الرقم، فأجابته نفس السيدة وقال لها: أوصليني بالسيد فانسون. فقالت: لقد مات هذا السيد كما أخبرتكم. فقال لها: لكنني كلمته قبل قليل. فأجابت: هذا لا يمكن، هذا السيد هو والدي وقد مات قبل 5 سنوات عن عمر 130 سنة وقد كان مريضا. قال لها: هل يمكنك أن تعطيني تفسيرا لما حدث؟ فردت: أنا ابنته الوحيدة ووريثته الوحيدة، فقد مات كل أهله وورثت عنه هذا البيت وأنا أقيم فيه وحدي ولست متزوجة. قضى بعدها 6 أشهر كل مرة يتصل بنفس الرقم وتجيبه نفس السيدة. ميمي تقول أن ما حدث معها سنة 2005 كان غريبا جدا ومخيف. لم تكن الهواتف النقالة مثل اليوم، لهذا لم تكن تمتلك هاتفا خاصا بها، فقد كانوا يستعملون الهاتف الأرضي والجوال الخاص بوالدها الذي يحتوي على أرقام الأقارب والأصدقاء. في إحدى ليالي الشتاء الطويلة حوالي منتصف الليل رن هاتف والدها، وبما أنها آخر من ينام أسرعت لتجيب، خاصة أنها تمتلك إخوة في الجيش، فخشيت أن يجيب والديها على الاتصال خوفا على صحتهما لأنهما مريضين بالقلب. هناك كانت المفاجأة. الرقم الظاهر على الشاشة كان يحمل اسمها ولقبها، وعندما أرادت أن تجيب انقطع الخط. أيقظت أشقائها وأخبرتهم بالأمر، وعندما تفقدوا سجل المكالمات لم يجدوا أي شيء يذكر، وكأنها كانت تكذب. يقول الغايب أنه مر بتجربة غريبة وعجيبة، ويقسم بالله على صدق كل كلمة فيها. في يوم من الأيام وبينما هو منهمك في عمله في مكتبه وبعد صلاة العشاء رن هاتف المكتب وأخذ السماعة. كان الصوت لوالده ولكن وكأنه بعيد. رد عليه: ألو مرحبا، لكنه لم يكن يسمعه جيدا، ثم بدأ يقول له: يا ابني بلهجة خائفة وكأنه يستغيث. أغلق الخط وأعاد الاتصال بجوال والده، ولكنه رن في المكتب المجاور له.
خاف كثيرا، فقد جزم أن أباه وقع في مشكلة ويريد المساعدة، وأول ما بدر في مخيلته أن المصعد أغلق عليه وأنه اتصل من جوال شخص آخر معه في المصعد. حين ذهب إلى المصعد وجده سليما ولا أحد به، فذهب إلى المصعد الآخر وكذلك وجده سليما، لهذا عاد وهو يفكر ماذا عسى أن أفعل. فجأة إذا بأبيه يدخل المكتب وهو مبتسم، فقال له: ماذا هناك يا أبي؟ لماذا اتصلت؟ فرد عليه: لم أتصل أبدا، لقد كنت في المسجد وجوالي في مكتبي. فقال له: بلى، اتصلت وأخذت تنادي علي. وأخبره صديقه بأنه سمع صوته على الهاتف، لكن لم يعرهم أي انتباه وذهب إلى مكتبه. يقول أن أباه شخص جدي ولا يعرف المقالب أبدا، ويجزم على أنه سمع صوته، ولكن في نفس الوقت هو لم يتصل.